اوعدك ان انتي بعد الفيديو ده هتبقي استاذه في عمل البسبوسه. النهارده هنعمل بسبوسه الحلواني باسهل وانجح طريقه. هعمل النهارده بسبوسه الاكياس الجاهزه. هنحتاج كيس بسبوسه اي نوع، انا بحب استخدم النوع ده، وزنه بيكون 500 جرام. هضيف نص معلقه صغيره من البيكنج باودر، وهبدا ان انا اقلب كل المكونات دي مع بعض كويس جدا. بعد كده هنزل عليهم بنص كوبايه من السمنه السايحه، وهبدا ان انا اقلب السمنه مع دقيق السميد كويس جدا. عايزين كل مكان في دقيق السميد يوصل له سمنه. دلوقتي بقى هنضيف معلقتين كبار من عسل النحل، ونقدر كمان نستبدلهم بشربات الحلويات التقيل. نقلب بقى العسل كويس جدا مع باقي المكونات لغاية ما يختفي تماما. دلوقتي بقى هنضيف نص كوباية من الحليب هيكون بحرارة الغرفة، وهبدأ ان انا اقلب البسبوسة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. نقلب من تحت لفوق كده من غير ما نعجن خالص. نوزع بقى خليط البسبوسه في الصينيه كويس جدا. بعد كده هندخلها فرن سابق التسخين على درجه حراره 200. هنحطها في الرف الوسطاني، الفرن يكون شغال من تحت بس. بتاخد في الفرن 25 او 30 دقيقه بالظبط ونلاقيها استوت. البسبوسه بتحتاج شربات يكون خفيف وساخن. هنحتاج كوبايه ونص من السكر، وهنزود عليهم كوبايتين من الميه. هنرفعهم على نار متوسطه لمده 10 دقائق. بعد كده بنطفي النار وبندي لهم ظرف فانيليا او نص معلقه صغيره من الفانيليا. اول ما نخرج بقى البسبوسه من الفرن وهي لسه سخنه، هنسقيها بالشربات الخفيف الساخن. عايزه اقول لكم بقى ان طعمها حلو جدا، مرمله وطريه وبتدوب دوبان. جربوها بالطريقه دي وانا متاكده ان هي هتعجبكم جدا جدا.